السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي مابقيتش لحد الفيديوهات، ما بقيتش شفت لكم فيديوهات حيت كنت في عطله. كنت دابا انا كاينه في عطله، وبعض المرات كتكون عندي مشكل في الكونيكسيون. دابا كندير لكم صوره من المكان اللي كندوز فيه العطله، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. كاع معمرين الدنيا بزق كانوا قاطعين الشانطي.
يصلحوا لك.